انا مقرب كنت شا. احلى. Wow. اصفى، هذا احلى من هذا، نفس اللون. Perfecto. طلع بشعر السبدري لانه هداك عالي. على فكرة طالعين هيك كثير حلوين مع بعض. يا جماعة الشتاء. هلا فرشتي كل هدول من شان نروح حبيبتي، نازلين نتسوق نحن، انت لابسه كانه رايحين. خلص ماشي، فهمت عليكي. لا احجز لنا بشي مكان اليوم لكن. يلا يلا حبيبتي يلا نزل اشوف هدول اذا تجوزوا المخطوبين ولا ما تجوزوا. مشوا، انا غضبان عليهم. اخ يا امي يا امي يا امي، اهو اخ كوعي، احقر ضربه مضربه بحياتي، كوعي يا كوعي. يا عيني وصل وصل. وينه هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الله كان وينه وينه؟ تعالوا نشوف. انت لسه ما تجوزت؟ انت لسه ما تجوزت؟ شو شد اللي انا وياه. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك، يعلقني مع مرتي، بده يطلقني من بده تخلعني. هلا وين الباقيين؟ ما تجوزوا كمان؟ طب انت جاي لحالك بدك تشيل هدول؟ Okay okay okay. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. يا امي relax relax، فعل وضعية الاغنياء. مهضومين. ان شاء الله ان شاء الله بعدم اعدائكم. بس اطلع بدل حبيبتي، بس بدي بنطلون طالع شوي ونازل انا، لازم ضروري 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 ابدل ثيابي حياتي انا. لا الدولاب على فكرة تعدى على المهنة تبعتنا زيادة. انا عم بساله وينه، انا كنت عم شوف، انا شفت هذاك عم يصور، فكرته عم يصور، فكرته. جيبي لي مي. يلا. اعطيني مي. شعري وانا اللي طاير اجوزهم والله. ننوش انا قطعوا لي. شفتهم من فوق، كنت عم بتصور عند المراية. ما معي خبر انت؟ ليه؟ حياتي عندك. لا ما شفتهم، لو شفتهم انا شفته فوق بس انا ما شفت غير واحد. هدوليك وين كانوا مدحوشين؟ ضروري رجع شو اسمه؟ بعد روكسي تعال تعال. اطلعوا ادخلوا ادخلوا، ميت السلامة، اطلعوا شدوا لفوق فرد سحبة، وممنوع تطلعوا بالاسانسير. يلا على الدرج، علي علي نعاقبهم والله لعذبكم. والله 75 كيلو. 75 كيلو؟ اي خلص اطلعوا بالاسانسير، اطلعوا تعالوا استنوا، تعالوا اطلعوا بالاسانسير. طول بالك، اطلعوا اطلعوا طلعوا لنا هالكرسي لنشوف ايش هالكرسي اللي مستنيه. صار لي شو اسمه، شفتوا شو اتاخر على الموعد؟ 2.5 الساعة. انا ما انقرص طالما انت والله جنبي. امبارح انا بخيت وقعدت هون.